صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. محمد نبينا، أمه آمنة، أبوه عبد الله مات ولم يراه. محمد نبينا، أمه آمنة، أبوه عبد الله مات ولم يراه. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. أبو طالب عمه كان يدافع عنه، والسيدة حليمة مرضعة نبينا. أبو طالب عمه كان يدافع عنه، والسيدة حليمة مرضعة نبينا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. والسيدة خديجة زوجته الأمينة، ولد في مكة ومات في المدينة. والسيدة خديجة زوجته الأمينة، ولد في مكة ومات في المدينة. محمد نبينا، أمه آمنة، أبوه عبد الله مات ولم يراه. محمد نبينا، أمه آمنة، أبوه عبد الله مات ولم يراه. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. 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 هل أعجبك الفيديو؟ اضغط لايك وشاركه مع الأصدقاء. ابحث عن قناة هدهد على يوتيوب. اضغط سبسكرايب واضغط زر الجرس ليصلك كل جديد. أبوه عبد الله مات ولم يراه. محمد